15 مليون درهم. وفي رئيس منتخب خصنا نساعدوه، نعاونوه، نتحدوا معاه. خصو يدفع الفلوس، ولكن خصو يدفعها بواحد الطريقة بالعقل، ماشي غادي نبقى ندفع وبالتالي نقول انا دفعت 15 مليون، دفعت 20. علاش؟ يعني فرق اللي تيدوروا ب 12، 13، 14، 15 مليون درهم وفي امان الله وحفظه. والله العظيم الى كل شيء اللي غيكون في صالح النادي نعملوا معاه، ما كاين حتى شي مشكل. الفلوس وكذا، والله ما c'est pas un problème. الناس اللي تيسولوني كل حد شنو دارت الماس، وهذا كاينين 20، 30 واحد كذا، ملي تتلقى ايوا شنو دارت الماس، يعني بالنسبة لهم الماس في القلب. بزاف ديال الناس اللي تيقولوا حنا موجودين، حنا نمشيو مع الفريق، ولكن الله يخليك خصنا التسيير يعني يكون في المستوى. خاص يكون برنامج وورقة عمل تكون تتناقش ديمقراطيا. اليوم ملي تنقولوا les abonnés خصهم 20,000 درهم، وتنقولوا بانهم ما خصهمش يتكلموا، وتنديروا la barre très haute باش الناس ما يدخلوش يتكلموا، حنا في الديمقراطيه. خاص الديمقراطية تعم في النوادي، ماشي انا تنخاف من فلان يدخل يفسر. اسيدي خليه يتكلم، وخاصك تكون قوي باش تدافع على حقوقك. انا ننافس الوداد وننافس الرجاء، نفوتوا الرجاء ويمكن نفوتوا حتى الوداد، يعني شيء سهل. يعني ديال كرة القدم تيطلب مادة وتيطلب اختيارات، واختيارات تتكون.